اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. ايه هذه البيجو تاع البارح اللي صورناها، الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. ها شوف والله يبارك. افتح لي ال capot، والله يفتح لي كابتن، اصبر شو ذاك نفتحوا ال capot تاعها وتشوفوها عزيزي المشاهد. ها موتور باطا، صالو تاعها، garniture تاعها، كلش الله يبارك. ها شوف ال garniture تاعها كي داير، اخزر العظمة هنا تاعها، ها هي وين هنا، ها السطحه تاعها كلش الله يبارك. سبيقه فيها ما فيهاش مخلط واحد الروتوشات، راه من هنا ذاك نوريهم الموتور. ها اخزر منه عزيزي المشاهد، ها الجدالات هاي ما هي معاوده، كلش تاع الدار الله يبارك. شوف الموتور كي راه داير الله يبارك، ها لا تقطار لا تضياع لا والو والو. اخزر من ها ها ال numéro châssis، ها ال traverse، ها نتاع هذيك خيرة، اللهم صل على الحبيب. ها خزروا منك كاش ما كاين رشاوه، كاش ما كاين ضرب، كاش ما كاين soudure، والو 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 الله يبارك، صلاة النبي. ها هذا تاعها d'origine تاعها ثاني فيها سكر سكر، فيها التوشات هذو سكر. شوف ال capot تخزر النظرة قدام، خلاص صاي خلاص سكر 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 هايل كاع. شوفوا النظرة تاعها فيها هذه التوشه وهذا التوشات هذو باك اللي فيه، الاخرى كاع يتينا صلاة النبي. ها شوفوا كي راه دايرة، والفيديو هو اللي يعبر على ها خيرة، اللهم صل على الحبيب. ال garniture تاعها اصبر شوف، هاي ال garniture تاعها، هاي اللي قاصد من بعيد مرحبا به. هاي اخزر ال d'origine تاعها في هذه النقره تاع برا اللي منا، هذيك النقره، هذه النقره اللي كتشوفوها تاع اللي من هي، هاي الريفيات تاع ال d'origine. هذه هي الخريده اللي عندنا، هذه اللي قلنا فيها كانت متداخل من هي. ها خريده زينة ما شاء الله، الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. اللي مهتم بالامر يعيط لنا عليها. السومه تاعها طالبين 85 مليون، هاي طالبين ربي 85، واللي قاصد الحلال مرحبا به. هاي طالبين ربي، هذا اللي طالب معاه في ربي يبارك. هاي موتور باطا، suspension، série تاع رواد، الطريق، فرينات، tirage ما شاء الله. ال manuel الثاني تنقولها النقره، النقره تنوض ترارونتي حبها كاع تيمي. هذه 85 مليون، اللي مهتم بالامر مرحبا به، واللي يعرف البيجو 105 يجينا لها، واللي ما يعرفهاش هذيك راه على باله يشوف فيها. هاي البارح واحد اخوتها تبعت 104 essence، هذه كون جات في l'essence يا حسرة. وكاين اللي يعشق المازوت مرحبا به. عندنا هذه الايشو عطاونا 82 مليون، السبيقه فيها على برا، السبيقه ال peinture، ال peinture ال peinture فيها على برا، الضرب l'accident ما فيهاش. هاي هذه راه عندنا هنا في عين وسارة ولا يجر ثاني. اللي مهتم وقاصد البيت مرحبا به. حاجة الطاولة هذه راها طيوطه، هذه راها يسموها طيوطه، هذه راه منها خرجت الياريس، راها ماهيش هاي، هذه راهي منها خرجت الياريس، معناتها ال pièces تاعها كاع تينا ياريس، في ال suspension، في الموتور، في التريسيتي، في الزقايق، في الندبات، كل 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 كل. هاي هذه راهي عندنا هنا في عين وسارة، السبيقه فيها، ال peinture فيها، هاي وال accident ما فيهاش. اللي يحب يجي مرحبا به. هذه 85 مليون، عطاونا 82 وما بعناهاش. هذه جاونا جماعة ساومونا ب 82 مليون ما ساعدتناش، قلنا لهم حنايا 85. اللي مهتم بالامر وعارف روحه فيها سلاك مرحبا به. الماروتي التالية راه ب 75 في الله. هاي الماروتي البارح ب 75 مليون. عندنا الافيو هذه، افتح لي ال capot شوف. ايه كاين واحد، افتح لي ال capot شوف، كاين واحد علق لي على هذيك اللي بيعها حديد. المشكل كي وزنتها ولقيتها اكثر من 35 مليون. كنت عود تشري فيها حديد، هذه هاي وينه ونحاس والومنيوم و carter وحديد ونيلو، تسقام لك اكثر من 35. معناتها راه معول يجي مرحبا به. 35 مليون اختار وين تحب بها. هذه ثاني العظمة تاعها بال garantie، ضرب l'accident ما فيهاش، سهلة وصبحت لاباس، سي رابح لاباس. هاي شوف التصوير تاعها، هاي حوست على افيو كيما هذه بالسومه هذه عندنا هنا. هذه من الاخر تاعها طالبين 78، نخلوكم حاج طريق. هذه 78 ونخلوكم حويجه تاع طريق. اللي مهتم بالامر مرحبا به. هاي اللي مهتم بالامر مرحبا به. حاجة الموتور خيرة ربي فيها cinquième يطيح البواطه لاباس به، الاخرى في ال cinquième، cinquième راه synchro تخدم على برا. هذه طالبين 78 مليون، اللي مهتم بالامر مرحبا به. هذه 35. عندنا الرياض هذه تاع خوينا ثاني تاع الحاج، فيها موتور essence 35 مليون، اللي مهتم بالامر مرحبا به. ضرب l'accident ما فيهاش. هذه راهي عندنا هنا في عين وسيلة صح. عندنا هذه الصبيغه فيها هنا في القرنيات هذو، وفيها في القرنيات تاع ال capot. العظمة زينة essence، هذه 60 مليون. اللي مهتم بالامر ثاني مرحبا به. رانا في عين وسارة ولاية الجلفه في القرية، حدا القنطرة تاع القرية، حدا الواد. رانا عند الواد، نهار يجي واد يدينا كاع حرام ما يخليوه. عندنا هذه وين 52 مليون وعطونا 45. اللي مهتم بالامر مرحبا به. رانا في عين وسارة ولاية الجلفه. هذه طالبين 52 مليون، الصبيغه فيها على برا، l'accident ما فيهاش، فيها النقره تاع الاخرى ذيك برك. ها هم وين هذا، ها هم وين، ها عزيز مشى اللي شاقي مرحبا به. هاي سبات ولا فيها السومه ثاني، اللي مهتم اللي يقولوه السومه عطاونا 45، هذه عطاونا فيها 45. الميكانيك تمشي خيرات ربي، اللهم صل على الحبيب. هاي هذو الخريطات اللي عندنا، اللي مهتم مرحبا به والسلام عليكم.